رمادي، ابو الحوض، ابو المستهجن، ابو التبريد، رمادي، رمادي حالي، رمادي، رمادي، ابو الحوض، ابو المستهجن، ابو التبريد، على السريع، ابو الرمادي، ابو الرمادي، رمادي، ابو المستهجن، ابو الرمادي. الله يساعدك عمي. هلا عيوني، هلا مرحبا. رمادي؟ نعم. بيش قد الحوض؟ وحديك لو تريد يعني نفرات؟ لا واحد بس، شوي مستعجل حوضه. 40. تقول لي ب 40 وين رايح هاني؟ خل عدت البنزين هسه الله وكيلك، فوق البنزين هسه ب 35000 دينار. دهن دب الدهن همينه ب 18000 دينار هذا. لا تقوم تبشبش عاد تدب الدهن طيارات والله وكيلك بنشرت هسه مرور هسه لزموني اخذ من غرامة 18000 دينار. هسه ما طلعنا براسي حج عليك. طلع اذا ما طلع منك ومن ذاك يعني جاي شاخر لهني اخر آلات. لا على 10 تروح. خال انت جازك علي رمادي ب 10000 شرفك، اخرب التاكسي واخرب شيب ابو كل من يشتغل تاكسي زين؟ لا انت عاد حرام لا اشتغل قواد بابا غرايب اشرف لي من ان شاء الله التاكسيات. والله بكيفك تعال. لا خالي ما اروح ب 10 يلا ما اروح. لا والله يلا يا ابو علي. والله تكفلنا اقول لك ما اروح حتى غدا ما متغدي وماكل طنخره خرب السيارات كلها اليوم. انا على السيارات لابو السيارات لابو قواد خير. على كيفك عمي ما يستوجب ترى هيك. لا يستوجب على كيفك، على كيفك بس على كيفك. يستوجب ونص والله اليوم. انا بوجه من مفتح اليوم، بوجه من مفتح. ها؟ انا على ابو البراديات ابو التاكسيات كلها زين زين يلا. 10000 للرمادي انا قواد واقفين هنا. اخرب هيك سيارة، اخرب هيك ان شاء الله طالع حظها. بناويش زين. على كيفك عم، على كيفك كسرت السيارة خرب. خربيها على ابوها لابو منع. يلا برازيلي.